كلش عادي يكونون خالي لي كاميرات حتى بغرفه نومي. اللي يطلع من عنده هيجي افعال ممكن يصور بيتي، غرفة ملابسي، غرفة نومي، بكل مكان يزرع كاميرات. انت طلعتي سولفتي وتحدثت الموضوع وتناولته، هم تحدثوا واتهموك. بري نفسك. هل يعقل كل هاي الاشياء موجودة عند عصام وفيديوهات واني اعرف واجي اثير قضية؟ انت سمعت البصمات اللي عرضناها؟ البصمات اللي تمنتجت بطريقة تسيء لي وتوجه لي الاتهام على انه دا اروح له. انت قالت له ما نشتغل باي اجر، بس انا محتاجه 15 مليون لان عندي علاجات. بالضبط، صحيحه هاي. انت قلتي لهم؟ اي صحيحه. المخرج عليه سمعه سابقه؟ اشياء هواية هي بلشت، انت عالي، اجيك كذا، ما اعرف شنو، مسجات، اكو مكالمة فيديو كانت كلش خادشه للحياء. ضحايا اخرى؟ ضحايا اخرى. نفس العمل؟ وقايلين لي الي. اتهمتيني انه انا ابتزيتك وساومتك واتصلت بيك لغرض انه تخويفك او تهديدك. شو اتضح لك بعدين؟ انت لا ساومتني ولا ابتزيتني، بس انا بحاله عصبية. حقي اقول لكم انتم تبتزوني لاجل اعتذار، يعني انا مو بوعي.